احنا رغينا واتكلمنا صح؟ مع حضرتك بصفتك ممثل. ممكن نغني دلوقتي ولا مش ممكن؟ طبعا. ممكن؟ طبعا. تمام؟ يلا. ماشي. مايك راح فين؟ جنبك ولا عايز نفضل؟ المايك ده ولا عايز ده تعمل في ايه؟ مايك كده. لا، تمام. يلا. أنا بعشق البحر زيك يا حبيبتي حنون، وسعد زيك مجنون، ومهاجر ومسافر، وسعد زيك حيران، وسعد زيك زعلان، وسعد مليان فرح. أنا بعشق البحر. أنا بعشق السماء علشان زيك مسامحة، مزروعة نجوم وفرحة، وحبيبة وغريبة عشان زيك بعيدة، وساعات زيك قريبة بعيون متنغمة. أنا بعشق السماء. رائع رائع رائع، بس ايه جد